بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم بكل اسم هو له، وبعد هذه الفريضة العظيمة إن الله يتقبل منا ومنكم أجمعين. أسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. حديثي معكم في هذه الدقائق اليسيرة عن سورة الفيل. هذه السورة عظيمة، فيها كنوز وفيها أسرار وفيها فوائد. أولها أن هذا الرجل الكافر الشقي أراد يغير منهج الله ويهدم بيت الله وينقل الحج من مكة إلى اليمن، فأهلكها الله. هذه نهايته. لكن ماذا حصل؟ هو طرأ له أنه يبني له بيت عظيم في اليمن على نظير للكعبة، وسماه القليص، والقليص هو ملك الحبشة، وبيت عظيم، ودعا الناس إلى حجه. طبعا العرب لما سمعت بالخبر هذا غضبت، ولم يحج أحد لهذا البيت كما أراد هذا، لأن الكعبة البيت الحرام لما دعا إبراهيم قال واجعل أفئدة من الناس تهوي إليه. في القلوب سبحان الله الكعبة هي تهوي إلى هذا المكان، لكن هذا البيت اللي بناه هذا الرجل الشقي هو صد عن سبيل الله وعن طاعة الله، فعامل الله بنقيض قصده، ما أحد جاء. بل إن ناس يقال إنهم من العرب إنه دخل البيت هذا اللي بناه أبرهة بالحبشة في اليمن ولطخ بالعذرة، وغضب أبرهة على الحركة هذه، وجمع جيشا عرمرم قوي، حتى إن كان فيه فيلة، وكان فيه فيل كبير اسمه محمود، اللي الله سبحانه وتعالى وصف أصحاب الفيل هذولا بهذا الفيل محمود هذا. وحرك الجيش. أول من وقف لهذا الرجل ملك من ملوك اليمن اسمه ذو نفر، لكن أبرهة كسره وأسره، وفرق جمعه، اللي هرب واللي قتل، وهذا الملك أسر أبرهة، ووصل إلى منطقة خثعم، ووقف له رجل اسمه عمرو بن نفيل الأكلبي الخثعمي. طبعا المنطقة هذه على الوصف كأنها في سبت العلايا، في المناطق هذه، وقيل أنها في الحفاير. وجمع له عدد كبير من العرب على أنهم يقفون أمام الحملة هذه، لكن أبرهة جيش قوي كسر هذا عمرو بن نفيل ومن معه وأسره، وواصل في طريقه، وصل إلى الطائف. طبعا الكلام هذا كله في الجاهلية لعلمكم. أهل الطائف استقبلوه أحسن استقبال، مع الأسف قالوا نحن عبيدك وتحت أمرك، واللي تأمر به احنا معك، والبيت الذي تقصده ليس هو البيت اللات هذا اللي عندهم ما تقرؤون في سورة النجم واللات والعزى. اللات كان في الطائف، فقالوا ليس هذا البيت اللي تقصده، احنا نعطيك رجل اسمه أبو رغال يوصلك للبيت اللي تريده. طبعا سبحان الله يا الكرام، المفترض في أهل الطائف أنهم وقفوا زي أهل اليمن، وقفوا زي أهل خثعم والأكلوبيين لما وقفوا في وجه حتى لو انكسر، فإن الإنسان ولو انكسر في الحق ما عنده مشكلة أنه ما ينكسر في الباطل. والله إن في شايب كنا في مجلس
أيام زمان تعرفون الأسواق الشعبية، وكانت قبل 50 سنة و60 سنة أحيانا تحصل فيها هوشات وكذا ومضاربات وشيء من هذا. قال اللي ينسحب من ربعه ما يعدون شيء، يعني لما تقوم الهوشة في المكان وتقوم المعركة ما تنسحب حتى لو تنضرب، واللي ينسحب ما يعدون شيء. المهم أهل الطائف استقبلوه وجعلوا له معه دليل وقالوا إحنا عبيدك وتحت أمرك. ترى الكلام هذا في الجاهلية قبل ولادة الرسول بعثته ب40 سنة. ومشى هذا الدليل أبو رغال، قيل إنه مات في المغمس. أحيانا تجدون في الحج، في المناسك الحج، إنه وادي محسر حسر فيه الفيل. لا، ما هو الفيل حسر في المغمس. اختلف في المغمس، قيل إنه قريب من عرفة ومنى ومزدلفة، والأظهر إنه في الأبطح، أبطح بني كنانة، وهنالك حسر الفيل. والدليل مات اللي هو أبو رغال هذا. وهذا أبو رغال سبه لكل خائن، إذا قلت فيه خائن قالوا أبو رغال. وكانت العرب حتى إلى الإسلام، يعني شوف 40 سنة، يعني الرسول ولد عليه الصلاة والسلام في حادثة الفيل. كانت العرب إذا حجوا يصلون إلى قبر أبو رغال هذا ويرمون بالحجارة إهانة له. وسبحان الله أيها الكرام، لما وصل المغمس حبس الفيل هناك، وأرسل رجل اسمه حماطة الحميري، وهو درج في منطقة مكة، وأخذ ابن عبد المطلب جد الرسول صلى الله عليه وسلم، وجمع 200 ناقة وخذ معه سرح. الشاهد من هذا إن جيء بعبد المطلب، كان رجل طويل وسيم وجيه. أول ما رآه أبرهة، لما دخل على أبرهة أول ما رآه أجله وكبر في عينه، وقال له تعال، وجلسه بجواره، وقال للترجمان قل لي لعبد المطلب إيش طلباتك. طبعا عبد المطلب مسكين، يعني هو قال والله أنا جاي أطلب الإبل حقتي، إبلي. قال أبرأ للترجمان، قال والله إني أول ما شفتك أجليتك، ولما سمعت كلامك سقطت من عيني. أنا جاي أهدم دينك وأهدم بيتك ودينك ودين آبائك، وأنت جاي تطلب الدنيا تترك دينك. وترى كلامه صحيح، حتى لو كان كافر لكن كلامه صحيح، جاي يطلب الدنيا ويترك دينه. وترى موقف قريش هذا كان سيء، لأن الله ما أراد لهم هذا الكفار قبل بعثة الرسول أن تكون لهم كرامة ومنة وفضيلة على البيت. وكان موقفهم لا يقل عن أهل الطائف سيء، راحوا في رؤوس الجبال، واللي هرب. وهذا شيخهم وكبيرهم عبد المطلب جاي قال أنا أبغى الإبل. قال طيب والبيت؟ قال البيت له رب إيش يحميه. وشوفوا أهل اليمن وقفوا وانكسروا، بس واقف شرف، انكسار بشرف، ما عندك مشكلة. وأهل خثعم الأكلوبيين وقفوا، لكن الموقفين الأخيرين ما كانت في محلها، وكان مفترض أنهم يدافعون دونه بالمال وبالنفس وبالآل وبكل شيء. ما تنسحب حتى لو تنكسر، ما عندك مشكلة. سبحان الله أيها الكرام، هو لما قال للبيت رب يحميه وسيمنعه، قال أبرهة لن يمتنع مني. أيوة، وكيف ما يمتنع منك رب العالمين؟ ومن أنت وما هي قوتك؟ سبحان الله أيها الكرام، ماذا صنع الله به؟ أول شيء الفيل حبس، أعطاهم علامات علشان تقام عليهم الحجة. حبس الفيل، كان وإذا وجهوه للكعبة يبرك، وإذا وجهوه إلى أي جهة غير الكعبة ينطلق يقوم.
يوجهون الحرم وقف، لأن البهائم يا جماعة هذه البهائم منقادة لطاعة الله، ما تتجاوز حدود الله حتى لو كانت بهيمة. ولهذا ورد في الحديث: رب بهيمة خير من راكبها وأكثر ذكرا لله منه. شو الآن السيارات يركبون فيها لا يقول لا بسم الله ولا الحمد لله ولا شيء. على كل حال، قال أبرهة لما استعصى عليهم الفيل قال: دعوه وأنتم تقدموا. قالوا: ما نستطيع نتحرك ولا نتقدم خطوة، لأن أعضاءك هذه يدك ورجلك وسمعك وبصرك وقلبك كلها ترى لعلمك ما تتحرك إلا بإذن الله. ولهذا قال: أيقن قلبي أن لا يتحرك سمعي ولا بصري ولا لساني ولا يفقه قلبي ولا أستطيع أقول قولا ولا أفعل فعلا إلا إذا أذنت. حابسهم حتى الجيش نفسه، فأصروا، فأرسل الله عليهم حيوان صغير، طائر صغير، حتى يقولون إنه في الحجم القبضة وأقل، صغير، ومع حصى صغيرة ليست حجر، حصى. بس الحصى هذه إذا وقعت في الواحد تفتته زي البعر، يتساقط جسمه كذا، يتساقط. إذا وقعت في رأسه تخرج من دبره ويتساقط جسمه عضو. سبحان الخالق. وهذا أول قصف طيران في العالم، لأن طير أشراب، قال أبابيل يعني أشراب، تأتي مجموعة وحجر صغير واللي من تقع يموت، ما يموت، يتفتت. سبحان الخالق. ما أضعف الإنسان، ما يمتنع منك الله. هذا الموقف يا جماعة تحسبونه هو الموقف الوحيد، ترى له في القرآن فيه مواقف أخرى كثيرة. يعني عندكم اللي في سورة العلق: أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. قال: والله لئن رأيتك محمد، يقول أبو جهل، لئن رأيتك تعفر وجهك عند الكعبة لأطأن رقبتك. وجاء هو يبغى يطأ رقبته، يقول لك إن رجع للقهقري الكذا، رجع للوراء. قالوا: مالك؟ قالوا: والله إن بيني وبينه خندق من النار. يقول الله سبحانه وتعالى لهذا اللي يقول والله ما يصلي عند الكعبة: ألم يعلم بأن الله يرى؟ أنت ما تدري إن الله يراك ويسمعك؟ كلا، بعد ما وعظه هو في البداية نصيحة له: أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى، أرأيت الذي كذب وتولى، ألم يعني. ثم قال له: إن استمريت على عنادك كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية. السفع هو الأخذ والضرب على الرأس. هذا الموقف الأول اللي شابه أبرهة، تهديد لهذا الشقي. والشقي الثاني في صورة البلد: أهلكت مالا لبدا، مال كثير في الصد عن سبيل الله وفي عن دين الله. في قول الله: أيحسب ألا يقدر عليه أحد. أنت تتوقع إن ما بيقدر عليك أحد؟ أنت تظن وتعتقد إن الله ما بيقدر عليك وهو خلقك. وفي سورة الشعراء فرعون: إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون. طيب، وشرذمة هذول موسى والمؤمنين اللي معه شرذمة. ثم قال الله: فأخذناه وجنوده فنبذناهم في إيش؟ اليم، ولا شيء، أصبح خبر، هو وجنوده كلهم. وقوم عاد: من أشد منا قوة. سبحان الله يا أخوان، لا إله إلا الله. هؤلاء كانوا إذا مر بهم في الطريق أحد يشلحونه، يأخذون اللي معه ويبطشون به بطش جبارين، ما يرحمون، ما في قلوبهم رحمة، فأهلكهم الله. هذا السورة العظيمة يا إخوان هي تعطينا ماذا حصل لهذا المجرم. أتى من اليمن يبغى يعاند رب العالمين، ويبغى يغير منهج الله ويهدم بيت الله وينقل الحج من مكة إلى اليمن، لكن الله غالب عليه على أمره.
ما تستطيع. إيش قوتك أنت؟ الله يعطيك صولة كذا وجولة فترة كذا، ثم تقام عليك الحجة، ثم إذا استمريت مصيرك مصير من عاند الله. ومن هنا هذه السورة أيها الكرام، إيش حصل لأبرهة؟ الرجل هذا يا جماعة لم تصيبها الطير بشيء، مرض، ورأى مشروعه هو اللي جاء من أجل تحقيقه. تفتت الجيش هذا في قول الله: ألم تر كيف فعل ربك. طبعا الخطاب هنا للرسول ولكفار قريش، والحادثة هذه قد مر عليها 40 سنة وقت ولادة الرسول، والآن هو يدعو وهو يقرأ عليهم الحادثة هذه. طيب الخطاب هذا لمن؟ هذا لكفار قريش. السورة دي ترى الحادثة هذه انتهت ترى، لكن هو يخاطب كفار قريش يقول لهم: جاءكم رسول وعندكم القرآن، إذا لم تؤمنون بكتاب الله وتؤمنون برسول الله سبحانه وتعالى وتؤمنون بالله، ترى مصيركم مصير هؤلاء اللي جاء يهدمون البيت. يعني إذا سلكتم مسلكهم واستمريتوا على هذا الحال سيصيبكم ما أصابهم. وبعدين: ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، ألم يجعل كيدهم في إيش؟ في تضليل يعني خسارة. خسروا أنفسهم، خسروا دنياهم، خسروا كل شيء، خسروا حتى الجيش هذا، خسروا الدنيا، خسروا الآخرة. ألا ذلك هو الخسران إيش؟ كل هذا الخسران العظيم الشديد الكبير. خسران لما يقول مبين يعني كبير شديد. ومن هنا أيها الكرام: وأرسل عليهم طيرا أبابيل، طير صغير، طائر صغير ومعه إيش؟ حجر صغير، فترميهم بحجارة قيل إنها حجارة وطين ومن جهنم، وقيل إنها حجارة ملوثة بطين يعني مخلوطة بطين، وتراها صغيرة حتى إنها يعني ما تكاد شيء يسير كذا. يعني الطائر هذا ايش تتوقع؟ الطائر بيشيل لك حجر كذا، حجر صغير بس قاتل. والله إن كانوا يقولون أيام زمان كان في واحد معه الجراعة هذه، هي صغيرة وخفيفة جدا، يضربها على راسه كذا بيصيح هذا. قال: يا ابن الحلال هذه جراحة ما هي شيء. قال: فيها حجرة. أيوة، وهي فعلا الحجرة الصغيرة هذه هي قاتلة، من وقعت فيه قتلته وتفتت، فجعلهم كعصف مأكول، معناه أنه داسهم، لأن الكعصف هو التبن والطعام اللي تحت أرجل البهائم. تعرفون البهائم لما تكون تدوسه وتدعس بأقدامها إيش يحصل له؟ معنى أن الله داسهم. الله داس هذول اللي جايين يبغان يهدمون بيت الله ويغيرون منهج الله وينقلون الحج، الله سبحانه وتعالى أهلكهم شر ميته، وذاب هذا المشروع وانتهى. وهذه السورة اللي تسمعونها كثير هي تتحدث عن هذا الرجل الشقي اللي جاء يبغى ينقل الحج لليمن. وش فعل الله به؟ ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. هذه فيها دروس كثيرة، وطبعا أنا اختصرتها لأن الكلمة تقريبا فيها دروس كثيرة، ترى فيها دروس كثيرة وحول الحرم والحرم، لكن المجال ما يسمح بذكرها. وإن شاء الله هي موجودة في الكتاب فتح الرحيم الرحمن، موجود تفصيل فيها حول الصورة ذي وكيف أنها تهدم هذه الكعبة في آخر الزمان إذا أراد الله يدمر هذا الكون. جعل الله، تقرونها في سورة المائدة: جعل الله الكعبة البيت الحرام إيش؟ قياما للناس، قيام للعالم هذا كله. ما دامت الكعبة قائمة العالم هذا قائم. فإذا هدم الحبشي الأخير هذا، لأن الحبشي الأول أهلكه الله، والحبشي الثاني سيأتي في آخر الزمان إذا أراد الله يدمر هذا الكون، وهو يهدم الكعبة حجر حجر. فإذا هدمها قامت الساعة، لأن الكعبة هذه هي قيام لهذا الكون كله، حدها قائمة. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس، قياما للناس كلهم، ما هو قال للمؤمنين، للناس كلهم. فإذا أراد الله يعني يدمر هذا الكون
سلط على هذه البنية ويهلك البشر كلهم بعدها. ونسأل الله العظيم العافية، ونسأل الله يجعلنا مما يعظم هذه البنية وهذه البقعة العظيمة وهذا المكان الطيب المبارك اللي هو قبلة المسلمين، واللي هو أعظم مكان، واختاره الله أحب الأماكن وأعظم الأماكن عند الله سبحانه وتعالى وأحبها إليه. أسأل الله العظيم ينور قلوبنا بالإيمان ويشرح صدورنا بالإسلام. اللهم إنا نسألك يا حي يا قيوم أن تهب لنا رحمة من عندك، رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا، تشرح بها صدورنا، تيسر بها أمورنا، تغفر بها ذنوبنا، وتصلح بها ظاهرنا وباطننا وسرنا وعلانيتنا. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم صل